لان ماوس ضد الصدمات. طفت اللعبة. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map غريب ما يدحهم اليوم. يا هلا. هلا هلا والله. map اليوم يقول لك كانك رايح الفضاء بدون اي جاذبية، مثل ما تشوفون. شوف كيف النطه تكون كأنك في الفضاء. يعني اللي ما يدري ترى في الفضاء ترى ما في جاذبية، في ناس ما يدرون، بس هذا كود قدامكم واضح وكل شيء. فللي يبغى يجرب ال map زي كذا، وان شاء الله تستمتعون في المقطع. لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، و code shop ما ابغى اشغل احد فيه، اللي يبغى يحطه يحطه. خلونا نبدا. فبسم الله، ميد بي بيلد، هذا قناته وهذا ال والله كان اوه عنده code shop بعد. وشلون ندخل؟ طيب نطيت بالغلط. اوه شوف. الو وين؟ شوف. اوه لا كان اوه القمر جنبنا والنجوم والاشياء. انا الحين على القمر ولا كيف؟ انا على القمر يعني؟ شوفني. نحن اليوم بكره. اصبر. وشو؟ بغيت تطيح انت. اوه هذه مرحلة الحين. اي مرحلة. والله فاهم مليون. وي وي تكفى وي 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 من فوق. ايوه easy peasy. ووو. okay. شو هذا؟ what ولا اصبر. ضرب الباركور. اصبر ما اصبر. okay ولا على ذي اللي فوق. what ال parkour. اصبر اصبر انت لا تستعجل اصبر. العالم يتحرك، العالم يتحرك. ها؟ اخرج. آه. لا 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 لا. ها؟ الكرسي. شفت الكرسي؟ هذه ان شاء الله تضبط. يا شفت الكرسي؟ ها؟ والله شوف. ترى كل شوي اصقع زيك بس انه يثبتني ما ادري شلون. روح روح لا تنتظرني والله. لا انتظرك. okay لا تنتظرني. لا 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 ضيعت يا عيال، ضيعت الجاذبية تضيعك اقسم بالله ما يمديك توزن. سلاح صح؟ قلت لك انا بسلاح. لا المشكلة رحت على الكفر الاول بعدين خلاص ضعت. ها وين ذي؟ اوه شو الكذب ذا؟ اوه سويت يا الله ديم. اصبر لك ولا خلاص امشي بعد؟ والله انا ناشف مع هالكرسي ذا يا اخوي. ما وصل ما وصل. طول بالك ما عليك يمديك. اوه وش ذا الاحجار ما يمديك. انا ما ادري ليش اشرح خلاص. والله انا شفت ساتر. هذا حاطين من فوق كذا شلون تنط؟ والله لو اطيح لا اصيح استغفر الله. المشكلة اي واحدة الحين يسار. طيب والله صعب يا اخي انك تشوف ذا ظلام. يا الله دحين وصلت باقي ثنتين بس. المشكلة حجر ما تعرف حدوده ما تعرف شيء. ها اوصل وازلق اوصل وازلق. وش ال lag؟ وش ال lag يا عيال؟ وش ال lag؟ والله طولنا يا شباب اقسم بالله طولنا. اقرا ام ال map اللي انا معتمد عليك والله يا سلوم. والله معتمد عليك. حلو لو ايش ربع ساعة في واحدة. بس تخبط لحالك. يقلع ام القهر يا شيخ. دحوم تخيل قبل كنت اوصل 6 7 بعدين اطيح، الحين 3 واطيح في الرابعة، والحين اطيح في الاولى. شباب اللي عنده ماوس للبيع وعليه discount مستعمل علموني. ها؟ اللي عنده ماوس ضد الصدمات. طفت اللعبة. سالفة؟ اقسم بالله طفت اللعبة. اللعبة حتى قالت لك اطلع. شوية اتراجع لكم شباب. انا وين اروح الحين؟ ضيعت. هنا تعال. مو واحد، اثنين. خذ رصاصة بعد. ما فهمت طلقات. انتبه لا تضغط شيء تكسر ال keyboard زي امس. ها؟ ابلع. ترى ذي تنرفز اقسم بالله تنرفز. يو الحجر شوف شلون. جاني lag. الو، سويتها، اصبر. الو دحوم، ما الثانية هذه القريبة؟ اوه سويتها انت؟ إيه هذا ايوه. والله عليك. هذا عاد مسطح ها؟ انك بس مكان غلط؟ لا والله جبته صح. الله عليك. تكفى سلوم. الله عليك. احتفالية احتفالية. احتفالية هذه. اللهم لك الحمد يا رب. ايه لا كيف قاعد طالع. وصلت الاخير. حشرت كلهم control. والله سويت control. خلصتها. اما خلصتها. لا سهل. انا اول واحدة وصلت النهاية ترى. يقول use code. ها ما في شيء وراه ولا هنا؟ والله اتوقع انه هنا. وش هذا؟ انت لا تلمس شيء. يا طيب دخل تحت الارض انت. امشي. اخر عني. ترى بطقك امشي. الله ياخذ please كم امشي. انا اعلمك الحين استعجل واطقك بعد. تعال انا اوريك الحين. طق طق. وينك؟ يا طيب امزح. ايه بعيد. اصبر اصبر باقي شوي باقي شوي دحوم. والله اني خايف المس واعيد من جديد. واخر اجلدك. مستك انا تحت الارض. لا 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 ايش؟ يا طيب impose ما تطلع. بطيئة مرة. okay. impose ما تطلع احسن لك. تطلع بس تتاخر. ايه لا تقول خربان. لا لا طلعت قبل شوي. ارقص طيب. بس خذ ثلاثة يكفي. امشي بس تقول أربعة. كم خدت؟ هذه كم خدت؟ 4 6. طيب اسمع اسمع اسمع، أول شيء إذا دامك معك واجد ارقع على هذا الخشب اللي هنا. امسك. ها؟ لا لا روح روح روح. كذا. ارقع الخشب اللي هنا. لا لا بال impose. ايوه بعدين. اخر. روح هنا انت. يا الله انت جديد. وقف الخشب. يا ربي وتربي. okay. بس الحين روح على قدامك. خلاص باقي easy. okay. okay. واللي بعده شلون؟ اوه على فوق ذي. easy. والله easy دحين مرة. وش الطبة؟ لا غلط غلط مرة غلط. لازم تطب من البداية. لازم تطب من البداية عشان تزيد سرعة. وله وله وشو؟ والله يا طيرني اول شفت. بس طيرك. بس وش اللنش؟ الو سلوم اخلص. اخر سلوم. يا حبيبي ايش الكره هذا؟ easy دحوم. easy peasy. وله زد بحرك اللي بعد هنا. ها؟ تكفون وصلوني عبروني. امسح. سهلة بس اني تحمست زيادة. ايوه ما وصلني. ما وصلتها؟ الا شفت. اوه من اول كفر. what انت تحمست بزيادة. انت مشيت على كل كفر ولا زيي؟ لا لا بس كفرين كفرين بس منهم. انا كفر واحد يا طيب وقمطت ام العافية. ولا ذي صعبة يا اخي. اح اما اموت. خرجني. لا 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 تروح على طول. رحت على طول؟ يعني. اوه لازم على الطرف يعني. تكفى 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 W. okay خليك بعيد سلوم بعدين قرب فهمت انت نازل. قرب يا ولد قرب. قرب يا ولد قرب. تكفى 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 تكفى. لا لمستها والله. تكفى تكفى تكفى. الله الله. انا لمست. damn هذا وش هي؟ ها؟ لازم توقف الدائرة ذي. انا قاعد اراقبكم كذا. والله قريب. حسبي ربي جل الله. شوي واقوم من الكرسي. easy يا رجال. شوف شوف هذه روح جرب انت خلينا نشوف شلون بتصل ولا لا. على طول. easy يا رجال، لا تنط على طول. ليه ذي الاشياء؟ dropper. غبي، انقز انقز بعدين تنزل. اوه، في دخله لقدام. شوف شيء احمر كذا هو. يا رجال والله easy. قاعد اسويها بدون ثلج. حوم حوم سويتها. حوم وين ذي؟ ها GG. الله عليك. تدري ايش سويت؟ مشيت شفت اللفة، امشي على اليسار مرة اخر شيء اصقع فيها. ايوه okay، بعدين توصل تفوز. شفت كيف؟ GG. ال map كان رهيب بس صعب والله، مرة رهيب بس صعب. صعب اقسم بالله صعب، بس رهيبة فكرته، رهيبة رهيبة رهيبة. فاذا عجبكم المقطع لا تنسوا زر like، قناة دحوم في ال description، code ال map في ال description، ويعطيكم العافية على كل شيء، واشتركوا في القناة اذا كنتم مشتركين. اشوفكم على خير، السلام.